آخر ظهور لجلالة الملك محمد السادس بفرنسا وهو يبدو بصحة جيدة يثير ارتياح المغاربة. لنتعرف على التفاصيل بالفيديو. أثارت صورة حديثة للملك محمد السادس وهو يمشي دون الحاجة إلى مساعدة عكاز في متجر بباريس، إشادة واسعة بين جميع المغاربة الذين اطمأنوا على صحة جلالة الملك. وقد انتشرت الصورة عبر مختلف مواقع التواصل الاجتماعي وأثارت رسائل ارتياح وسعادة المواطنين المغاربة الذين عبروا عن فرحتهم بتعافي الملك الواضح، حيث شوهد جلالة الملك محمد السادس وهو يتجول في باريس بلباس عصري وبسيط، مما يدل على قدرته على التحرك بحرية في الأماكن العامة، حيث عبرت مختلف التعليقات على الحمد والشكر لله جل جلاله لأن الملك يتمتع بصحة جيدة، حيث ارتاح المغاربة من رؤية الملك بدون عكاز طبي بعد ظهوره سابقا باستخدام عكاز طبي خلال زيارة ماكرون الرئيس الفرنسي للمغرب في أكتوبر الماضي. وقد أبدى المغاربة اهتماما كبيرا بصحة جلالة الملك، وقد أوضح طبيب في أحد الجرائد الإلكترونية على أن الأعراض التي يعاني منها جلالة الملك الناجمة عن ضغط جذر العصب على النخاع الشوكي شائعة وعادة ما تختفي بسرعة مع العلاج، حيث طمأن هذا المتخصص المغاربة مشيرا إلى أنه في حين أن مثل هذه الحالة يمكن أن تسبب إزعاجا ملحوظا عند المشي أو الوقوف، إلا أنها ليست سببا للقلق الكبير فقد تختفي بسرعة مع العلاج. ويذكر أن هذه ليست المرة الأولى التي يرى فيها جلالة الملك محمد السادس وهو يستخدم عكاز طبي، حيث حدثت حالة مماثلة في نوفمبر من سنة 2012 مما كان قد أثار قلقا عاما مماثلا. ويذكر أن الصورة الأخيرة للملك وهو يمشي دون مساعدة عكاز طبي قدمت موجة جديدة من التفاؤل بين صفوف المغاربة، حيث اعتبرها الكثيرون علامة على تحسن صحة جلالة الملك محمد السادس. فشفاء جلالة الملك هو مصدر طمأنينة للمغاربة الذين يرون في قيادته جوهرا في التعامل مع التحديات السياسية والاقتصادية التي تواجه البلاد، وهو رمز من رموز المملكة المغربية الشريفة.